يا حبي عندي سؤال، هذيك المرة أنا كنت عم بتساءل بيني وبين حالي، هالشجر ليش مخلوقين؟ أنت أنا قلت إنه حرام هالشجر لازم يحطوا لهم زراعة ورق شجر، مثل ما الإنسان بيزرع شعر، هدول ليش هيك بلا ورق؟ صلع مساكين. ما ليش ما طيب ليش ما ناخذهم عند كوافير أو extension، نحط لهم extension extension؟ والله شوفوا بنصحكم بعباس، روحوا لعنده. بنصحكم بعباس، صالون عباس، تروحوا تحطوا extension عنده، احسن ما تضلوا هيك صلعين. اي والله والله والله. اي والله حبيبي، شو رايك؟ فائدتهم؟ هذول حبي منظر، على اساس المانيا عندها كل شيء منظر بالحياة، عرفتي؟ ما عنده شيء له فائدة، هيك منظر بس. شو بدك؟ بدي صور هيك مثل ال reels الصغير، هيك رومانسي وهيك شيء. طيب. رومانسي؟ يلا مشيت. طب بعد شوي فلاش. بعدت امرك. شو هذا يا reels؟ baby مو هيك، خربط لي كل شيء. شلون يعني؟ ما فهمت. baby مو هيك. لكن هيك بتكون تمشي. وبعدين؟ الله، هذا هو ال reels؟ لا مو هيك. كذا لقطة. كذا لقطة. ليش بتخرب؟ ما شو هذا ال reels؟ هذا ال reels هذا مو خطير ابدا.